المؤتمر الوطني التاسع للاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية أراده الاتحاديون أن يكون مؤتمر الانطلاقة وتوحيد الصف وعودة المناضلين الذين غادروا الحزب. الجلسة الافتتاحية عرفت الإجماع على ضرورة فتح صفحة جديدة لمواكبة الإصلاحات التي عرفها المغرب، وذلك من خلال موقع الحزب في المعارضة، وهو ما تم الإعداد له. هي هذا المؤتمر في أحسن الظروف، وكنتمنى أنه غادي يكون في أحسن الظروف، وما بعد المؤتمر إن شاء الله غادي يكون مرحلة جديدة في حياة الاتحاد. في الليل غادي ينطلق عمليا المؤتمر بتكوين ديال اللجان المختصة، ثم بعد ذلك بعد اللجان المختصة غادي يكون دراسة القانون الداخلي ديال الحزب والمتضاقع عليه، والمسطرة النهائية ديال انتخاب اللجنة الإدارية والكاتب الأول. 1700 مؤتمر من مختلف أقاليم المملكة مطالبون باختيار الكاتب الأول للحزب، ويتعلق الأمر بأربعة مرشحين: إدريس الشقر، فتح الله والعلو، حبيب الملك، وأحمد الزيدي، في مؤتمر من 3 أيام يراهن عليه الكثير. مؤتمر التحول والتغيير، مؤتمر تجديد التواصل وانعاش امتدادات ديال الحزب مع المواطنين والمواطنات بصفه عامه. بالنسبه لكل الاتحاديين والاتحاديات هو مؤتمر الامل، اولا لاعاده النظر في التنظيمات الحزبيه على مستوى الجهات والاقاليم. انتخاب الكاتب الأول للحزب لمدة 4 سنوات سيتم ولأول مرة داخل الحزب باعتماد التصويت بالطريقة الإلكترونية، ومن خلال دورتين في مؤتمر يراد منه كذلك أن يكون مؤتمر